هنعمل ايه؟ هنجيب كده ايه بولة من بتاعتنا الجميلة دي ونبدأ نحط. شايفين قوامها عامل ازاي؟ شايفين قوامها حلو جدا ومظبوط. خد المكونات دي وامشي عليها اهو. وطبق سريع وسهل لو جايلك حد تقدري تقدميه بسهولة، ما ياخدش منك وقت عشان خلاص بقى تعبنا من الحلويات. تعبنا. مين متفق؟ الوش ده طبيعي يا استاذي والله، هو لازم قمر الدين يعمل وش، هو كده عامل زي الضيف لما حد بيجي لك وانت تبقى مش عايزه يخش عندك فبتقوم تديله وش. هو كده بالظبط. هو القمر الدين والمهلبيه والرز بلبن لازم يدونا وش كده. مش الرز بلبن يا استاذي بيدونا وش مكرمش كده لما نطفي الصهد اللي طالع علينا ده اهو. بس كده احنا طبعا هنظبط ايه اطباقنا دي، بس احنا قلنا نتصرف. طب انا ممكن اعمل حاجه حلوه كده، مش انا كده ماليش خلق للحاجات دي، ممكن اعمل كده اهو. ايه رايك كده اهو؟ ايه رايكم؟ بس كده حلو جدا. تسلم ايدك يا استاذ مرزوق. اهو ظبط اطباقنا. طيب يلا بينا نحط بقى جوز هند كده معروف قمر الدين يعني جوز الهند. ما عدتش اقول لكم فستق وبندق وعين جمل النهارده والله. انا يعني حاسه بيكو مش عايزه اضغط عليكم. اهو شفت حد عمل قمر الدين كده؟ اتنين بس، انا واحده سافرت برا مصر. ادي اهو كده قمر الدين بتاعنا الجميله.